فيقول صلى الله عليه وسلم إن الله أخفى ثلاثا في ثلاث: أخفى رضاه في طاعته، فلا تحتقرن طاعة ما تمشوا إيه يعني دي، فإن الله قد غفر لرجل لأنه سقى كلبا، وأخفى غضبه في معصيته، فلا تحتقرن معصية ما. اوعى تقولوا دي ده بسيطة دي، نعم. فإن الله قد أدخل امرأة النار في هرة حبستها، فلا هي أطعمتها ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض، وأخفى أسراره في خلقه.